خسارة نادي الشرطة العراقي من نادي الوصل 3 أهداف مقابل هدف واحد. لا تستغرب عزيزي المشاهد ولا تنصدم عزيزي المشاهد، هو هاي امكانياتنا احنا، هاي اندية الدوري العراقي، هذا امكانياتنا، ما عندنا امكانيات. والله العظيم احمد صلاح مدرب فقير وما عنده كل امكانيات ولا عنده اي حلول، يشهد الله عبارة عن تك جول، ولا شفنا لعب ولا شفنا اداء ولا شفنا نتيجة. وتعال هسه بالمؤتمر الصحفي راح يطلع 100,000 عيب، هو العيب كله بيك يا احمد صلاح. والله انت فقير وما عندك كل امكانية ولا عندك حلول اصلا ولا عرفت تدير المباراة. ثالث مباراة على التوالي تخسرها، وهاي المباراة بين ارضك وجمهورك. شنو عذرك بعد؟ ماكو اي عذر. يعني انت الدوري العراقي، الاتحاد العراقي وفر لكم كل شيء يا اندية الدوري العراقي، والله وفر لكم كل شيء. قلتوا ملاعبنا بالضيم، سووا لكم ملاعب دوري محترفين وخلوا لكم فار وخلوا لكم ما خلوا، والنوب تطلعون بنتائج هيجي. والله العظيم مصيبة. هسه عوفوا النتائج، زين الاداء وين؟ ما جاي نشاهد اداء بالموضوع، اداء سيء سيء سيء. والله العظيم الله يساعد هذا الجمهور اللي حضر وآزر، الله يساعدهم.